قالها لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة لا إلا حول بالله. ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ليش لا حول ولا انت قوة إلا بالله؟ وغوت وتضارب استغفر الله وتمعن ويجي واحد يخورك فابور ويزيد. نقص علاش؟ على لأن بنادم عندك ما بغاش ياخذ تجربة، لأن بنادم هنا راه هاد التيك توك كله علاش مخرج نيابو، كله علاش كيدير شي حاجة، كله عنده مصلحة، ما بغاش يبغي يدخلها في راسو. تسحري دابا غدا ان شاء الله غتصوم مروه. هذا تسحر. كتنعس من السحور شفت على جوج هادي ديال الليل. بحال شافت بنت عم مشى البارح اليوم خامس. لا ما كاينش غتقلد، كل واحد تيصوم نهارو. هي السن ديالها غتصوم نهارها، الاخرى غتصوم نهارها، كل الله يعاونو، كل الله يسهل عليه. أثقل من حتى الاخرى راه باركنا ليها، قلنا لها مبروك اختي الصيام ديالك، وفرحنا ليها وفرحنا ليها. انا اليوم هذه كنت كانت مريضه. مريضه بالسخانه مثلا، الايامات الله شهر كلها كامل، شوف شهر فيها. كامل. ولكن الايامات كاملة راه ديال مابقاش تبان صحتكم مزيان مروه. ولكن النهار اللي غديرو غدا ان شاء الله هو كامل. لا تنقول لهم نص نهار، لا بنتي بقات الصراحة تكرانس، ولكن غدا ان شاء الله غتديرو كامل وغنحتفل بها. ترقبوا. اللي كملت ما عارفه. لا غتكملي، ما كان العطلة هذه علاش ما تكمليش؟ غتكمل. ولكن ما عندي حتى شي حاجة. ان شاء الله غتكمل، ما ديري حتى حاجة. انا ما تندير حتى حاجة. انا ما عندي انا حتى شي غدا حاجة. انا وياك غنعسو غدا، انا أنا وياها صغار. غنجلسو، انا وياها حتى انا ما غندير حتى حاجة ياك. مزيان على وليدي. هذه وقيلا بغات تصوم على هكا، ثم ما دير حتى حاجة قالت لك. اي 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 ياك ما قارية ما غادا في الطريق ما والو. شتي في الدار؟ لا تعاونيني، لا تعاونيني، انا تتعاوني الصراحة في الكوزينة. شي اش قالت لي ما ندير حتى حاجة. والله حتى تتعاوني مسكينه. أجي عندك. الله تطحن لي المطيشه، تطحن لي القزبور، الحمد لله. تبارك الله ما شاء الله. تعصر معايا الليمون صراحة. فين ما تجي هنا مروه اجي، تجي عشان دير ليا وتمشي مروه اجي. وهذا لا هذا كيشد. علو هذا لا بغيتو شي حاجة راه غايجي ان شاء الله. غايجي ان شاء الله. علاء راه كتشوفوني في الكاميرا اجي كنعصر الليمون. اجي. دير مالك؟ قش قيصيني. ما يبداو ندير. ويعرف ويعرف. صراع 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 بدا. عندك جرقعه شوية عليك. ايوا زيد زيد مالك؟ زيد مالك؟ زيد. ما حسبتش منك. دابز ولا دابز؟ مالك؟ خرج خرج عليا انا هناك. هاتي ضحكوا هاتي ضحكوا. منوضين صباط هادو هما ولاد. تقلبي انا ولا شنو؟ وبابا معاه. هيبدا معايا تكمل معاه. اي والله يهديكم. ولكن بنادم اش غدير ليه؟ هذه هي الروينه ديالنا، هذه هي تنوريكم الواقع، تنوريكم شنو كاين. مرة تيكونوا زوينين، مرة مدابزه، مرة هادي، مرة هادي، مرة نقاشات. اي والله يهديهم، الله يتوينا الخير وصافي. عيط على علاء قولي تكلم ماما دابا. واه. الله يسلمك. لا انا غندير الماء على الكوزينة. شوف ماما. الصلاة والسلام على رسول الله. إلى الجيل ماما تشربي الحليب، محمد. تشربي الحليب. اللهم عجل علي. اليوم أول نهار تتصوم فيه مروة كامل، واليوم بغيت نحتفل بها. هانتوما معايا. هادي كاس الحليب. قطعت الصيامي. ها كتقطعي. عاودي صبري باش وغندير معاها مزهر. بغيت نشارك معنا المتتبعين، نقول لهم مرحبا بنا، مرحبا بكم معنا كلكم. هانتوما مزهر باش يولي ايامها كاملة عامرة زهر. قولي امين. امين. ودعي معنا. علاش؟ بسم الله. باش يولي عندك الزهر والتيسير ويولي عمرك كله فيه الفرحة والهنا ان شاء الله. قولي امين. امين. يلا هانتي بسم الله. هانتوما هاد التميرات والحليب فيه الزهر والبيضة ديال مروه. يلا قولي بسم الله. عنديش كاع الفضل مع الماكلة ناخذ هادو. كولي. ماما. شرب ماما. بسم الله. انا ما ناكلش. يا ربي تقبل صيامي، اللهم تقبل صيامي، اللهم اني صمت على رزقك. ودعي معانا، قولي بسم الله ودعي معانا، قولي يا ربي تسهل علي، تسهل على مروه، وتسهل على علاء، وتسهل عليا، وتسهل على بابك، وتسهل على امك والعائلة كاملة ان شاء الله. تسير امين. هنا ان شاء الله. دابا خصني ناكل انايا. بسم الله، بلاتي نشاركوا. غتشاركوا هي البيضة ها vraiment ها. ها انتم على مروه، ها انتم. وكاس الحليب صافي، ديري الحليب، ديري الحليب، الحليب، شربي الحليب، هزي الحليب، الحليب صافي. ها انتم على مروه، ها انتم على علاء تيتفقص، ها انتم علاء بغا يفطر. اسمحوا لينا راه حبس علاء الفطور باش يجي. ها انتم شوفوا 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 معايا، ها هي الحلوة ديال مروه شريتها عليها. ها انتم درت ليها البريوات، درت ليها الشيء. انا نوريهم، ها قلت. نوري. ها البيض كان يتكلب. ما كيحسش كاع ما ذقت المزهر، كيحس ريحته. ها هو بريوات هما مروه. دابا نشرب ناكل البيض. وهذه هي المفاجاة الكبرى. بقى جيت مروه تتبين جوايا المفاجاة الكبرى هو انها تحلي ايامها ان شاء الله تكون. وأنا؟ وهي صامت حتى شفتي ما انت الاخر، انت الاخر ناخذه. راه حبس، راه الطيرة. انا علاش حبستي؟ شكرا. شكرا، الله يحفظك. اصلا قلتي لي حبستي. الله يخليك ليا وطول عمرك، خلي اي واحد عنده ولاد الله يخليهم ليه. ويلا سي علاء بغى يفطر لينا، يلا زيد، يلا يلا سيد. الصراحة فرحانة عشان يعني الصمت كملت يوم كاملة، واخا كنت كنتشاهى كنشوف كلشي كيجيني الجوع والنفس كنعصبني من ناكل جلد الصوم. بسم الله. كلشي بحاجة نديرها، ولكن الحمد لله. والله انا وجدت لك كلشي، وجدت لك الحليب ديالك حتى في النبي. الله يلا فيا صلاة ربي. وسلام على رسول الله. كاين عندي الى جا سيدنا محمد، الله معاه جاي العلي. تزغرت الراسه هي، ما خلي لي زغرت عليها. والله الا ان شاء الله البارح حتى هي مسكينه، واحد بنت خويا حتى هي دارت صامت، احتفلت بها ميمتي. ايوا الله يسهل على اي بنت واي اي واحد. واي واحد بغى شي حاجة الله يسهل عليه. تنحتفلوا بهم باش نشجعوهم ان شاء الله المرة الجايه، ياك علاء؟ صوم رمضان كامل العام الجاي ان شاء الله باذن الله. عزيز، انا غير جربت وصمت يوم كامل، ما عرفتيش تعب ماما كيفاش تعبت. هانتي ها درت ليها، هانتي الريوات تهليت فيها. قريت ثلاثة دياولي هاي، بسم الله هاي. يلا قولي بسم الله وكولوا وتوكلنا على الله. السي علاء دابا شفتو حكا، غيشوفوك علاء. شافوني. باش نطبخ. انا كتب كلشي لها العيب. بابا. لاباس بخير، يلا دابا نفطروا السبب. موت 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 في السما، ما عطاتني جوج هاري بودي البكية. جبت لك تانت جبتي مالك؟ لي. انا دابا نوريك شنو جبت. جابني جبت لك تما. زريعه، مالك عزيزه عليك هذيك 3 الدراهم. وين جات ماما اللي كتبغيها؟ ها ما جبتكش عندك، شو بغيتي؟ يلا قولي شو بغيتي نجيب لك. شي حاجة بالانجليزي. ان شاء الله ان شاء الله العيد جاي. عشية هي العيد كانت جاي. شعرها. العيد جاي، العيد جاي صافي. انت احسن شعرك. عنده الحق، عنده الحق. انا عنده احسن، انت الحق. هو احسن شعرك. احسن. ايوا انا قاعدة شعري واحسن شعر. انت شعرك انت حنيتي. غلبك. غلبك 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 انت غلبك. زايد والشيخ. انت غديري عروسه، غلبك غلبك عنده الحق. يعني علاء. وانت تعرفتي وانت تعرفتي من بالك بس. يلا صافي، صحتكم وراحتكم. شوفوا انتم الطبلة ديالنا تيفطروا تيدابزوا حالتهم، هو هذا ديما وليداتي. الله يسهل عليكم، يلا مع السلامه. bye bye. صافي.